نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. صحيفة ماركا الإسبانية ترشح نجم ريال مدريد للفوز بالكرة الذهبية وتكشف السبب. رسميا يعلن ريال مدريد قائمته المشاركة في بطولة دوري أبطال أوروبا. فابريزيو رومانو يكشف عن سبب فشل رحيل داني سيبايوس عن ريال مدريد. ومدرب منتخب البرازيل دوريفال جونيور يتغنى بنجم ريال مدريد. السلام عليكم أيها المتابعين الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم مع الرياضة. ثانية فقط من وقتكم وادعمونا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة، واكتبوا على مدريد في التعليقات لأعرفكم أيها المدريديستا. شكرا لكم جزيل الشكر. أشاد دوريفال جونيور مدرب منتخب البرازيل بالنجم البرازيلي الشاب إندريك نجم ريال مدريد. ويعول مدرب البرازيل على إندريك على الرغم من ابتعاده عن المشاركة المنتظمة كأساسي مع ريال مدريد. وقال دوريفال جونيور في تصريحات نقلتها صحيفة آس الإسبانية: إندريك بدون أن يكون لاعبا أساسيا مع أحد أفضل فرق العالم يملك المؤهلات اللازمة ليكون في المنتخب الوطني ويلعب 90 دقيقة. وطالب دوريفال بالتروي على إندريك وباقي نجوم البرازيل الصغار قائلا: الشباب يملكون إمكانيات هائلة ويتوقع منهم الكثير. وتابع: علينا فقط أن نكون هادئين في التعامل معهم. ويبلغ إندريك من العمر 18 عاما ويجيد اللعب في مركز قلب الهجوم، وينتهي تعاقده مع ريال مدريد في يونيو 2030. ولعب إندريك بقميص ريال مدريد حتى الآن في 3 مباريات وتمكن من تسجيل هدف وحيد. ويملك إندريك في مسيرته الدولية 10 مباريات مع منتخب البرازيل الأول سجل فيهم 3 أهداف، كما لعب عددا من المباريات مع منتخبات البرازيل للشباب. وينتظر جمهور ريال مدريد والبرازيل الكثير من إندريك خلال الأعوام المقبلة بالنظر لقدراته الفنية والبدنية الرائعة. أظهر النجم البرازيلي نيمار جونيور لاعب منتخب البرازيل دعمه لمواطنه الشاب رودريغو نجم ريال مدريد بعد استبعاده من ترشيحات الكرة الذهبية. وعبر رودريغو عن سخطه تجاه قرار استبعاده من ترشيحات البالون دور بمنشور ساخر عبر حسابه على إنستغرام وثق فيه إنجازاته خلال الموسم الماضي. ونشر نيمار بدوره عبر حسابه على إنستغرام رسالة دعم لنجم ريال مدريد، حيث نشر صورة لرودريغو كتب تعليقا عليها: من أفضل 5 لاعبين في العالم على الأقل، هو نجم كبير. وساهم رودريغو بشكل فعال في إنجازات ريال مدريد الموسم الماضي، وحقق الفريق لقب الدوري الإسباني ولقب دوري أبطال أوروبا ولقب كأس السوبر الإسباني. ولعب رودريغو خلال الموسم الماضي 51 مباراة مع ريال مدريد في كافة المسابقات، سجل فيهم 17 هدفا وصنع 9 أهداف لزملائه. ويملك رودريغو فرصة كبيرة للمنافسة بقوة على الكرة الذهبية خلال الأعوام القادمة، خاصة أنه يلعب في النادي الأكثر نجاحا في أوروبا، وهو ما يفتح الباب أمام تحقيق كافة التكريمات الفردية والجماعية. أعلن نادي ريال مدريد عن قائمته المشاركة في الموسم الجديد من دوري أبطال أوروبا بشكل رسمي بعدما أوقعت قرعة تشامبيونز ليج بالنظام الجديد كتيبة المدرب الإيطالي كارلو أنشيلوتي في مواجهة مع كل من بوروسيا دورتموند وشتوتغارت الألمانيين وليفربول الإنجليزي، ميلان وأتالانتا الإيطاليين، وسالزبورغ النمساوي، وليل وبريست الفرنسيين. واستدعى المدرب كارلو أنشيلوتي عدة لاعبين شباب لقائمة اللوس بلانكوس الأوروبية، والتي عرفت وجود الوافد الجديد كيليان مبابي. وجاءت قائمة ريال مدريد الأوروبية على النحو التالي: حراس المرمى تيبو كورتوا، أندري لونين، وفران غونزاليس. المدافعون دانييل كارفاخال، إيدير ميليتاو، ديفيد ألابا، خيسوس فاييخو، فران غارسيا، أنطونيو روديغر، فيرلاند ميندي، يوسف لخديم، غونزالو غارسيا، وراول أسينسيو. خط الوسط جود بيلينغهام، لوكا مودريتش، إدواردو كامافينجا، أوريلين تشواميني،
فيدريكو فالفيردي، داني سيبايوس، لوكاس فاسكيز، أردا جولر، إبراهيم دياز، ميغيل أنخيل، وتشيما أندريس. المهاجمون فينيسيوس جونيور، كيليان امبابي، رودريغو غوس، وإندريك فيليبي. ويستهل ريال مدريد مشواره في دوري الأبطال بمواجهة شتوتغارت في سانتياغو برنابيو يوم 17 من الشهر الجاري، قبل أن يخرج لملاقاة ليل الفرنسي في 2 أكتوبر. كشفت تقارير صحفية عن سبب فشل رحيل داني سيبايوس لاعب خط وسط فريق ريال مدريد عن النادي الملكي، ويمتد تعاقد لاعب خط الوسط مع اللوس بلانكوس حتى صيف عام 2027. وقال فابريزيو رومانو الصحفي المتخصص بأخبار سوق الانتقالات عبر حسابه على موقع التواصل الاجتماعي إكس أن ريال بيتيس الإسباني وموناكو الفرنسي حاول أيضا التعاقد مع داني سيبايوس في الأسبوع الأخير من شهر أغسطس الماضي. وواصل رومانو أن النادي الفرنسي كان يريد استعارة اللاعب الإسباني، لكن ريال مدريد لم يوافق على هذا العرض. اللاعب صاحب 28 عاما لم يشارك بشكل أساسي خلال 5 مواجهات خاضها اللوس بلانكوس منذ بداية الموسم الحالي بالدوري الإسباني وكأس السوبر الأوروبي. وكان الإيطالي كارلو أنشيلوتي المدير الفني للفريق الملكي قد أوضح في تصريحات سابقة عن سيبايوس: أنا سعيد باستمراره، إنه لاعب مهم لنا، سيكون مفيدا. جدير بالذكر أن سيبايوس كان قد عاد إلى صفوف الميرينجي في صيف عام 2021 عقب نهاية إعارته مع أرسنال الإنجليزي. رشحت صحيفة ماركا الإسبانية الجناح البرازيلي فينيسيوس جونيور نجم فريق ريال مدريد للفوز بالكرة الذهبية لأفضل لاعب في العالم لعام 2024 من مجلة فرانس فوتبول. وترشح البرازيلي فينيسيوس جونيور بالفعل للفوز بالبالون دور بالإضافة إلى 29 لاعبا آخرين، ليكون ضمن 7 لاعبين من ريال مدريد في قائمة الترشيحات للتتويج بالجائزة هذا العام، وهم الإنجليزي بيلينغهام، فيدريكو فالفيردي، توني كروس، دانييل كارفاخال، أنطونيو روديغر، وكيليان امبابي. وكشفت الصحيفة المدريدية السبب حول رؤيتها بأحقية فينيسيوس في الجائزة، وذكرت أن اللاعب البرازيلي نجح في الوقوف على منصة التتويج مع ريال مدريد في 4 بطولات من أصل 5، وهو أمر مشترك بالطبع مع زملائه في الميرينجي المرشحين للفوز بالجائزة. لكن الفارق يكمن في كون فينيسيوس جونيور لعب دورا حاسما بتسجيله 24 هدفا وصناعة 11 آخرين طوال الموسم، وجاءت 6 من هذه الأهداف في دوري أبطال أوروبا، بما في ذلك الهدف الذي سجله في نهائي المسابقة أمام بوروسيا دورتموند الألماني. ومن المنتظر أن تعلن فرانس فوتبول عن الفائز بالكرة الذهبية في الحفل السنوي الذي سيقام في مسرح شاتيليه بالعاصمة الفرنسية باريس يوم الاثنين 28 من شهر أكتوبر القادم. إن أعجبك هذا الفيديو لا تنسى عمل لايك والاشتراك في القناة.